message بسيط. المهم كنوجهو عافاكم، بغيت نقول باللي حنايا باغيين نقراو، ماشي زعما شي حاجة من غير هادشي، باغيين نقراو و فهمتوا، يعني واحد الجرح اللي كبير، حيت القراية هي اللي مهمة في هذا الوقت هذا. راه الا ما كانش القراية اللي مهمه، راه ما غادي نديرو حتى شي حاجة في حياتنا. والمهم حنا فاش كندخلوا للدراسة ماشي كنبقاو كنقراو، لا، غير كنبقاو غير باركين. وانا عندي السادس هذا العام وكنوج يعني في كلشي، عندي السادس في هذا العام، وبغيت نقول باللي بغينا نقراو. يعني فاش غيعطيونا الورقة الموحد، شنو غنديرو؟ غنردوها لهم خاويه. المهم كنوجد محمد السادس نصره الله، الله ينصر علينا والله يخليه لينا. وهادشي اللي كنوصل، حيت الوليدات في هاد الوليدات كلشي يعني باغي يقراو، باغي كلنا نقراو، ماشي غير انا، كلشي باغي يقرا، حيت ملي غادي نولي ما بقى لا قرايه لا شي حاجه، راه غادي نوليو نتشردوا في الزنقه.